ما بعد ملحمة انتر وبرشلونة والماتش اللي كلنا اجمعنا ان ده اجمل ماتش اتلعب في تاريخ سيمي فاينل دوري ابطال اوروبا، وغالبا الماتش الافضل في تاريخ دوري ابطال اوروبا كله. ولو اخدناه باكج ذهاب بعودة مليون في المية مفيش ماتشين كانوا بالحلاوة والجمال ده. انتر عنده مدرب اسمه سيميوني انزاجي، كتاب الكوره صفحه 352 مكتوبه باسم الراجل ده ازاي بيجيد طريقه اللعب دي. لما يقرر يهاجم بقوه ويبقى شرس ويقدر يسجل، لما يقرر يدافع فهو فريق بيدافع دفاع صعب وغلس، ولولا فرقه بقوه برشلونه هجوميا مش سهل تجيب في الانتر 6 جوان ابدا. لما تقرر تعمل تحولات من الدفاع للهجوم المرتدات بتاعتك تبقى مؤذيه ومرعبه. قوه سيميوني انزاجي في ايه؟ في انه استخدم بسك الراجل السنتر باك الالماني ده 3 استخدامات في ماتش العوده. 3 استخدامات. الاستخدام الطبيعي ان الراجل مدافع في وسط 5 في الحاله الدفاعيه، هو سنتر باك ناحيه اليمين بيطلع يتعامل مع رافينيا، كل ما رافينيا يسيب الخط ويخش في العمق. رافينيا جزء من جودته السنه دي مع فليك انه بيخش جوه، كل ما يخش جوه يلاقي مين؟ بسك في ظهره. داني اولمو مال هنا هتلاقي بسك بيتعامل معاه. ده الاستخدام الاول والتقليدي والطبيعي. طب في عمليه بنى الهجمه، في عمليه البيلد اب بيعمل ايه؟ بيحضر الهجمه ب4 لعيبه، بيخلي بيسك يفتح عرض الملعب وكانه هو الباك رايت عشان يزق دومفريس لقدام كانه جناح، ويبقى جنبه اتشيربي، جنبه باستوني، جنبه دي ماركو. يحضر الهجمه ب4 لعيبه فيقدر يساعده في عمليه البيلد اب، ويبقى عنده لعيب بلس 1 اللي هو القوي جدا دومفريس قدام. ده الاستخدام الثاني. الاستخدام الثالث، حتى في الكور الاوتات اللي كان بيعملها خاصه في الشوط الاول، لما يجي الاوت من ناحيه اليمين بيسك بيطلع من ال 18 يروح يقف على القايم القريب على امل ان هو اللي يزحلق الكوره لماركوس تورام او حتى للوتارو مارتينيز، وبيقف بره واحد من هاكان او مختريان يستنوا الكوره، والاثنين سددوا الكوره مرتين ورا بعض. 3 استخدامات لنفس اللعيب مع بعض. بيسك لو موجود في الملعب زي باستوني اللي بيطلع يلعب الاوت لقدام. لكن كمان في عمليه البيلد اب بره بيسك هو بيستخدم باستوني، لو هما الثلاثه واقفين بيخلي اتشيربي وبيسك ويخلي باستوني في وسطهم هو اللي يزق في العمق احيانا، ويبقى كأن الاثنين وده قدامهم مقلوب، او احيانا اتشيربي اللي بيعمل الدور ده يبقى الاثنين والثالث بتاعهم قدام. فما بيحصل كده بيحصل ايه؟ هتلاقي باريلا وهكان الثلاثه بتوع نص الملعب بيتزقوا خطوتين لقدام، فيبقى في كل خط من خطوط الملعب هو عنده لعيب بلس 1. وحلاوه سيميوني انزاجي ان هو لما بيقرر يهاجم الفرقه بتعرف تهاجم كويس جدا، وانه يضرب خط التسلل بتاع برشلونه في الماتشين، في ماتش اسبانيا ان عن طريق دومفرينس اللي بيتحرك ناحيه اليمين، فكل كره تتلعب ناحيه اليمين هو اللي يضرب الاوفسايد. برافو. عملها الماتش اللي وراه في بدايه الجيم برضو عن طريق دي ماركو. فهو كل مره بيشوف حل ازاي هضرب الاوفسايد، غير ان عنده دبابه قاطره بشريه مش طبيعيه. ماركوس تورام فخده مربوط ب5 بنداج، 3-4 بنداج، والراجل بيشد الفرقه. ماركوس تورام امبارح عامل جيم خيالي، ما جابش ولا جون، عامل جيم خيالي. المساهمه بتاعته في الجون الثالث، جون التعادل، انه يقف على الكوره ويحطها لدومفريس عشان يلعبها بالعرض، وفي كوره الجون الرابع انه يطلع وياخد الكوره ويطلع بيها على الطرف ويرقص. خيال والله العظيم. قوته والقوه البدنيه واستخداماته في التحولات غير طبيعي ماركوس تورام بكل تاكيد. هنا كمان فكره ان لما بلعب 3-5-2 ليه بلعب كده سيميوني انزاجي؟ عشان عنده 2 لعيبه على الطرفين مرعبين. عنده دينزل دومفريس، واحد من اكتر لعيبه الكوره في العالم، اندر ريتد يا جماعه. انتر سجل في برشلونه في ماتشين 7 تجوان، دومفريس مساهم في 5. دومفريس مساهم في 5، مسجل 2 وعمل اسيست ل3. الراجل مش طبيعي، مش طبيعي. مجهود بدني جبار، افيشنسي غير عاديه، وعي تكتيكي مرعب. اضرب الاوفسايد يضرب الاوفسايد. التحولات اول لعيب بيطلعوا عليه فبتلاقي 3 طيارات جايين عليك، دومفريس، ماركوس تورام، لوتارو مارتينيز، صواريخ في المرتدات. الناحيه الثانيه عنده دي ماركو غير طبيعي برضو، قوي جدا، وامبارح كان اجريسيف جدا على لامين يامال، كان بيحاول يهته يعني عشان ما يترقص بالفاولات. فهو حتى لما طلع دي ماركو نزل اوجوستو عشان يقفل الدنيا. الناحيه الثانيه طلع بعديها بشويه مش فاكر كان ساعتها طلع اتشير، لا مش اتشير، بيطلع باستوني باين ونزل دارميان. فانت الراجل النهارده عنده باستوني، عنده اتشيربي، عنده دارميان. مش ممكن فرقه قويه جدا. والثلاثه بتوع نص الملعب لما رتم الفرقه جم في الشوط الثاني تحس ان في حد شد الفيشه من الانتر، الفرقه كلها هبطت كده. عمل التغييرتين المهمين جدا، تغييره فراتيزي، التغييره دي كانت تفرق جدا. تغييرتين اللي هم بتوع الشوط الثاني هم اللي ادوا الفرقه الباور والبوش في الضغط مره ثانيه ان هم يضغطوا في نص الملعب، لان القوه بتاعت اللعيبه بتاعت نص الملعب هنا الضغط، والضغط العكسي كان كلمه السر في الماتش ده.
كل وقت تفوق فيه انتر على برشلونه كان بيضغط من قدام وكان بيعرف يجيب الكوره بسرعه، وكل وقت اتقدم فيه او تفوق فيه برشلونه عليهم كان الوقت اللي برشلونه بيطلع يضغط من قدام ويقطع الكوره من فرقه انتر ميلان ويعمل ضغط عكسي فيخلي الفرقه تعمل ميس باس. جون رافينيا الثالث من ميس باس، الجون الثاني بدايته ميس باس، الجون الاول بدايته ميس باس. فدي قوه الضغط والضغط العكسي ده فيما يتعلق بجوده الانتر المرعبه في الجيم. بلس يان سومر، لما يكون عندك حارس اسمه يان سومر، واحد من افضل الحراس في العالم والاندر ريتد بالمناسبه طول مسيرته، يعني هو من اكتر الحراس اللي بيستخدم التكنولوجيا. كان لابس النضاره اللي انتوا فاكرينها دي اللي بتخليه لابس نضاره سودا كده ويقعد يتمرن. يان سومر امبارح عامل 4 تصديات اجمل واحلى من بعض، فيهم الكوره بتاعه ايريك جارسيا مستحيل تتصد، والكوره اللي فرد جسمه وعمل تحس ان هو عامل زي الايه كاوتش بيلف ويرجع كده، وراح اتعامل معاها حاجه ابداع غير عادي. يعني اروح لبرشلونه لان انا بشوف ان هانز فليك طبعا حول الفرقه دي تحول غير عادي، والواحد يزعل ان الفرقتين دول ما وصلوش الفاينل. بجد والله فرقه برشلونه فرقه قويه قوي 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 قوي، اجريسيف جدا. كان عندهم باد لك رهيب ان هو يخش يلعب من غير بالدي، يلعب من غير كوندي، رغم ان بالدي مش موجود. لكن النهارده جيرارد مارتين عامل مش ممكن، شوط تاني مبدع، شوط تاني غير عادي. اللي عجبني ايه في الشوط التاني ان رافينيا، ودي الحته اللي قدر فيها هانز فليك يتفوق فيها على سيميوني، ان رافينيا ساب الطرف ودخل لجوه. مع كل الدخول لجوه ده كان بياخد بيسك ويخش معاه، او ان داني اولمو بيروح على بيسك يروح مع داني اولمو، يقوم جاي دومفريس زائق خطوتين لجوه فيتساب المساحه الفاضيه لجيرارد مارتين اللي العرضيات بتاعته غير عاديه. عمل اول عرضيه الباك ليفت يعمل عرضيه يحطها الباك رايت ايريك جارسيا برجليه الجون الاول. الكره اللي صدها يان سومر كان برده في المرتده، لامين يامال بدا المرتده واللي راح جيرارد مارتين هو اللي عمل الكره اللي بالعرض وحطها ايريك جارسيا بس اتعامل معاها يان سومر، وبعدين هو اللي عمل العرضيه بتاعت داني اولمو. ارجع بص على جون داني اولمو، شوف فين رافينيا وواخد معاه الراجل بتاع الانتر، والتاني قام داخل للعمق شويه وقام عامل العرضيه تروح على راس داني اولمو يسجل منها. لغايه الجون الثالث اللي كان طريق الضغط العكسي القوي قوي اللي عمله برشلونه، اتقطعت الكوره بيدري وما ادراك ما بيدري، باس واحد لرافينيا شوطه في الثانيه جون، اتصدت ورجعت وحطها جون. هنا انت بتتكلم على قيمه لعيب زي بيدري، ان بيتحكم في الريتم وياخد الكوره ويلف بيها ويقف ويقطع الهجمات، وهو بيقطع الكوره بتطلع من رجليه بلسم غير طبيعي. بيدري ده على قد ما هو مسلوع كده، على قد ما المجهود البدني الغير عادي اللي بيعمله في الملعب. بيدري يا جماعه غير طبيعي، لعيب غير طبيعي بجد. لكن دي قوه برشلونه، وبعدين بدا يهبط الريتم شويه مع التغييرتين بتوع نص الملعب بتوع الانتر، واللعيبه بدات بدنيا تقل، مع طبعا الكوره اللي جت في القايم، الفرصه اللي جت في القايم بتاعه لامين يامال والانفراد بتاع لامين يامال، هي دي اللي عملت مشكله كبيره جدا جدا بالنسبه لفرقه برشلونه. برشلونه عنده مشاكل دفاعيه بكل تاكيد، لكن انا بشوف لجمهور برشلونه اكيد متضايق، جمهور متضايق من الحكم. قريت النهارده القصه بتاعت حكمين الفار وان هم اليوم واقعه قديمه مع برشلونه. الجمهور متضايق من الخط الديفنس بتاعهم، متضايق من تضييع الفرص، كان عندهم شويه مشاكل. لكن دي فرقه عظيمه ان هي يحصل التحول ده في موسم. التحول بتاع برشلونه ده النهارده لو خسر دوري الابطال، لكن ممكن يطلع من الموسم ده واخد دوري، لو عدى الكلاسيكو واخد دوري واخد كاس. فده موسم تحول غير عادي. وبعدين ده عنده فرقه تلعب 10 12 13 سنه قدام، كوبارسي، بيرنال المصاب، لامين يامال، بيدري، جافي، مش ممكن كاسادو، فيرمان لبويز، كل اللعيبه دي، بالدي، جيرارد مارتن 23 سنه، كل اللعيبه دي حاجه خياليه تحسب لهانز فليك بكل تاكيد. واحده من اشرس واصعب الفرق اللي ممكن تقابلها في العالم، وامتع الفرق اللي ممكن تعملها. كوره غير عاديه، ديفنس وهاي لاين ديفنس بريسك غير عادي بيخلي الماتش حلو. هم الكوره معاهم ممتعه وحلوه الحقيقه، حاجه عظيمه. يعني هارد لك لجمهور برشلونه، مبروك لجماهير الانتر. انا بحب الاثنين مدربين جدا جدا، هانز فليك بالتحول، وبحب سيميوني انزاجي جدا. ماتش كان حلو قوي قوي قوي، حاجه من اجمل واحلى ما الواحد اتفرج عليه في الكوره. وخلينا نشوف مين يعني هيحصل ايه في النهائي بقى، الانتر وهيشوف هيلاعب باريس ولا هيلاعب ارسنال، والدنيا هتبقى عامله ازاي في النهائي ان شاء الله. سلام.